أهلا بيكم في قناة صوت الترند، وهنقول لكم على كل الترندات اللي شغالة دلوقتي، من الأخبار المحلية لآخر أخبار الفنانين والمشاهير. خليكم معانا عشان توصلكم كل التفاصيل أول بأول، وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب. يلا بينا نبدأ. بنت صغيرة، طفلة بريئة، عملت تصرف أبسط مما يكون، لكنه في نفس الوقت أعمق مما نتخيل. كانت واقفة في السوبر ماركت تشتري كيس شيبسي زي أي طفل ممكن يعمله، لكن وهي طالعة من المحل عينيها وقعت على راجل كبير في السن، شكله باين عليه التعب والفقر. الراجل ده واقف من غير حول ولا قوة، ملامحه بتقول إنه محتاج حتى أقل القليل. في اللحظة دي البنت ما حسبتهاش، ما فكرتش تقول هو أنا معايا قد إيه، ولا قالت أشتري لنفسي وخلاص. لا، بكل بساطة رجعت كيس الشيبسي وخدت تمنه البسيط 5 جنيه ومدتهم بإيد صغيرة ركفة لراجل محتاج. موقف صغير جدا في قيمته المادية، لكنه ضخم جدا في قيمته الإنسانية. التصرف ده كلنا نتفق إنه جميل، نظيف، بريء، مليان فطرة نقية، محدش فينا هيقول غير كده. لكن هنا تبدأ القصة تتحول. بدل ما نسيب الخير زي ما هو، لازم كالعادة ندخل نكبره ونحوله لعرض إعلامي ونسوقه على إنه الحدث الأهم. بدأت الحكاية تطلع ترند، برامج تستضيفها، قنوات تصورها، مطاعم تتسابق مين يكرمها، وشركات تفكر إزاي تستغل القصة. كأن فعل الخير البسيط اتحول فجأة لحلبة سباق مين يركب الموجة أسرع. قصر الكبابجي أعلن بكل فخر إنه هيكرم هايدي ويأكلها عنده. بلبن يفكر يعمل منتج جديد باسمها. شركات تانية تتخانق مين يحط صورتها على منتج. وفجأة تلاقي كلام عن سفيرة الرحمة، ويتعمل حسابات باسمها على تيك توك عشان تكبر أكتر وأكتر. وهنا لازم نسأل، فين الراجل الغلبان من القصة؟ فين الشخص اللي هايدي عملت عشانه الخير؟ هو مش الأقدر إنه يتكرم، يتاكل، يتسأل عن ظروفه؟ ليه محتاج يشحت؟ ليه محدش بيدور وراه؟ ليه محدش مهتم بيه؟ اللي حصل ببساطة إن الترند خطف القصة من أصلها وركز بس على اللقطة. والنتيجة إيه؟ النتيجة إن الناس بدأت تزهق، بدأوا يكتبوا خلاص يا جماعة ما كانش كيس شيبسي. بدأوا يحسوا إن التصرف البريء اتحول لاستغلال، وبدأ الخير يبقى شكله مستهلك ومبتذل. الطفلة اتصرفت بفطرتها، ده اللي خلى الموقف جميل. لكن لما نحولها لموديل على كيس شيبسي أو نغرقها في لقاءات وإعلانات، إحنا بنسحبها من البراءة للفوضى. وبدل ما نشوف فيها قدوة، هتبقى مجرد ترند زي أي ترند بيظهر ويموت. والأخطر من كده إن البنت نفسها ممكن تتأخر. طفلة صغيرة فجأة بقت نجمة، ناس بتصورها في الشارع، ناس بتجري وراها، برامج بتستضيفها، شركات بتعرض عليها إعلانات. في الأول هتتبسط، لكن مع الوقت هتتعود. وهي دي المصيبة، لأنها بدل ما تكبر على إن الخير حاجة طبيعية، هتكبر على إن الخير طريق للشهرة. ولازم نفتكر إن دي مش أول مرة. فاكرين محمد كشري؟ الراجل اللي دخل مطعم كشري واتطرد بشكل غير مقبول. الناس كلها تعاطفت معاه، لكن مع الوقت لما بقى يطلع في برامج ويظهر في لقاءات ويتصور مع ممثلين، نفس الناس اللي تعاطفت معاه قلبوا عليه. الترند أكل قصته وأكل صورته، وخلى الناس ينسوا هو كان مظلوم ولا لأ. اللي حصل معاه نسخة تجريبية، واللي بيحصل مع هايدي دلوقتي نسخة جديدة من نفس السيناريو. وبعدين نيجي للأعلام، المذيعين اللي المفروض دورهم يعرضوا القصة بشكل هادي، يناقشوا أبعادها ويطرحوا أسئلة مهمة. ليه في ناس بتشحت في بلدنا؟ إزاي نوفر لهم الأكل والكرامة؟ إزاي نقلل الظاهرة دي؟ لكن لأ، معظم الأعلام بقى زي السوشيال ميديا، يركب الموجة، يكرر الكلام، يستضيف البنت وأهلها ويعيش على اللقطة. إحنا عندنا فن غريب جدا، فن إننا نبوظ الحاجة الحلوة. العالم كله بيحاول يحول الوحش لحاجة مقبولة، إحنا العكس،
بناخد الحلو ونحوله لفقاعة وبعدها لزهق، بناخد الخير ونحوله لاستغلال. وفي الآخر تلاقي أكاونتس على تيك توك باسم البنت، يمكن مش هي اللي عملتها، يمكن حد تاني استغل اسمها، لكن الفكرة إن الموضوع اتسحب ناحية تانية خالص. اللي كان فعل خير بسيط بقى مادة للتحلب والاتجار. وده كله ليه تأثير خطير جدا. أولاً بيخلي الناس تزهق من متابعة أي قصة خير. ثانياً بيخلي اللي بيعمل خير يتهيأ له إنه هيبقى نجم، مش مجرد إنسان بيعمل الصح. وثالثاً بيشوه شكل الخير نفسه، ويخلي الناس تشوفه على إنه وسيلة للترند مش حاجة لله. اللي مطلوب مننا كان بسيط جدا، نقول للبنت برافو يا هايدي، شكرا، عملتي حاجة حلوة، ونقف عند الحد ده. نحكي القصة للناس عشان يتعلموا منها ونسيبها في براءتها. لكن احنا عملنا العكس، كبرنا الموضوع وحولناه لاستعراض وضيعنا جمال القصة. الموضوع مش بس قصة بنت وراجل غلبان، الموضوع أوسع بكتير. الموضوع إننا لازم نتعلم إزاي نتعامل مع أفعال الخير، نحافظ على براءتها، نكبر معناها، ونمنع استغلالها. لأن فعل الخير الحقيقي ما ينفعش يتحول لمادة دعائية، ولا ينفع يبقى وسيلة للترند. الخير محتاج يفضل بسيط، محتاج يفضل نظيف، محتاج يفضل بعيد عن الاستغلال وعن الإعلام وعن الترندات. سيبوا الحاجة الحلوة تفضل حلوة زي ما هي. لو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك وفعل الجرس. صوت الترند دائما يوصل لك الصورة كاملة.